ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ فيديو جديد النهارده ان شاء الله. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، وتفعلوا زر الجرس. يلا بينا النهارده هننضف الغساله بتاعه الهدوم علشان تخلي الغسيل فله. اول خطوه بنشيل الدرج بتاع المسحوق علشان بيبقى فيه مسحوق مترسب وموجود في المكان ده، وممكن بيسد الفتحات بتاعه الميه اللي بتنزل بتاخد المسحوق وبتوصله للغساله من جوه. بنجيب اي حاجة سنها رفيع وبندخلها في منديل، وندخلها في الاماكن الصغيرة والضيقة علشان نخرج منها المسحوق المترسب في الاماكن دي. بنروح نغسل الدرج بتاع المسحوق كويس جدا، بنحط عليه كربوناتو وخل ومية سخنة علشان تدوب اي ترسبات موجودة للمسحوق. الخطوة التانية معانا في تنظيف الغسالة ان احنا هننضف الكاوتش بتاع الحلة بتاعة الغسالة علشان بيبقى مترسب فيه كمية اوساخ كبيرة. بعد كل غسلة المفروض ان احنا ننشفه. شايفين الاوساخ اللي موجودة فيه؟ كل ده دلوقتي هينتهي. بنجيب حبة كربوناتو بنوزعها في المكان ده كويس جدا، وبعدين بنحط عليها حبة خل وبنسيبهم يتفاعلوا مع بعض علشان ينضفوا المكان كويس. ولو احتجتي تحطي كمان حبة مية مغلية يبقى كده تمام. بنجيب عصاية شيش وبندخلها في الفتحات اللي موجودة في الكاوتش علشان نخرج اي ترسبات موجودة هناك علشان المكان يبقى نظيف تماما. بنفتح الباب الصغير بتاع الفلتر بتاع الغسالة، بندوس عليه من تحت بيبدأ يتفتح معانا، وبعد كده بنمشي على التعليمات اللي موجودة على الباب. بنلف الباب بتاع الفلتر، وياريت نكون حاطين من تحت الباب حاجة نستقبل فيها المية زي ما انتوا شايفين، علشان المكان ده بيبقى فيه موجود مية، هنستقبل فيه المية اللي هتنزل ونبدأ نخرج الفلتر بتاعنا. بنبدأ نغسل الفلتر كويس جدا وبنخرج منه كل الحاجات اللي بنلاقيها فيه. طبعا زي ما انتوا شايفين انا لقيت حاجات فيه عجيبة جدا، بس مش مشكلة، هو خلاص كده نضف وبقى تمام.
بعد ما نضفنا الفلتر كويس جدا بنبدأ ندخله تاني في المكان بتاعه، وبنقفل عليه كويس جدا علشان مفيش اي مية تسرب من المكان ده. اخر خطوة معانا بنحط كوباية خل في الدرج بتاع المسحوق، وكمان بنحط حبة ملح ليمون صغيرين جدا، وبنظبط درجة الحرارة على تقريبا اعلى حاجة عندنا، وبعد كده بنشغل الغسالة. وطبعا احنا عندنا حبة كربوناتو حلوين في الكاوتش بتاع الغسالة موجودين برضو هيساعدوا في التنظيف بتاع الغسالة. ودي النتيجة النهائية بتاعتنا، الغسالة بقيت نظيفة وزي الفل. تقدري تغسلي غسيلك دلوقتي وانت مطمنة وهيطلع زي الفل. لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة وتفعلي زر الجرس.